السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخوات، جبت لكم أحسن بسبوسة ممكن تذوقوها بكريمة البرتقال. غادي نحتاجوا ليها بيضة كاملة بدرجة حرارة المطبخ، نصف كأس سكر سنيدة، خلطوا كل شيء مزيان، قبيصة الملح لتعزيز الذوق، نصف كأس زيت المائدة، كأس مملوء من العصير البرتقال، كأس مملوء من الماء، كأس الأول من السميد اللي خاص بالحرشة من نوع ممتاز، كأس الثاني والكأس الثالث، والمجموع 3 كؤوس من السميد، 2 أكياس من الخميرة الحلويات من فئة 16 غرام. نخلطوا كلشي مزيان، نكبوه في المول ديالنا اللي مدهون بالزبدة ومرشوش بالسميد، دخلوها للفرن، كتخرج على هذا الشكل هذا. كنسقيوها بنصف كأس من العصير البرتقال. دوزو الكريمة، غادي نحتاجو ليها 4 كؤوس من العصير البرتقال، 2 ساشيه ديال الفلوم نكهة ديال البنان كيعطيو مذاق روعه الكريمة ديالنا، 3 د المعالق كبار ديال المايزينا اولا النشا. كنخلطوا كلشي مزيان، كنحطوها فوق البوطه حتى كتغلى وتعقد وترجع على هذا الشكل هذا مباشرة وهي سخونة. كنكبوها للبسبوسه ديالنا، كنخليوها حتى كتبرد مزيان. بعد ما بردت وشدت في راسها كندهنوها بالمربى وكنزينوها بجوز الهند اولا الكوك والشوكولا، وكتصبح على هذا الشكل هذا. كنقدموها وهي باردة، كتجي غاية في الروعة. اذا عجبكم الفيديو ديال اليوم اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وال partage مع الاحباب لتعم الفائدة، وبالصحه والراحة.